السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي وصفة جديدة. نتمنى إن شاء الله يلقاكم في أحسن الأحوال وعلى خير وبخير. اليوم إن شاء الله نقترح لكم وصفتين كيحمقوا الوليدات. وصفة ديال همبرغر غوفر أو غوفر همبرغر كيجي لذيذ سهل التحضير. غنرافقها بتحلية الأوريو كتجي كريمية لذيذة ومنعشة. نتمنى يعجبوكم الاقتراحين ديال اليوم. بقاو معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. بسم الله على بركة الله. غنحتاج بالنسبه لهاد لي غوفر همبرغر عندي هنا ملعقه كبيره ديال خميره حبيبات، ملعقه ديال الهريسه، ممكن تاخذوا هريسه غبره او معجونه، 2 معالق كبار عامرين ديال الزبده، لي زيرب دو بروفونس، واحد المعلقه ديال السكر او سكر حبيبات او سنيده كبيره، واحد ساشي الخميره الحلويات، عندي ربع لتر ديال الماء دافي، نص كاس ديال الزيت، كاس ونص ديال الحليب، و 3 المعالق ديال الحليب المجفف، 3 المعالق كبار. نخلط هاد المكونات كاملين. غنضيف الملح كيبقى على حساب الذوق، نضيف الحليب، نضيف الزيت، ونضيف الماء دافي، وغندي هاد المكونات يتعجنوا. عندي هنا 600 غرام ديال الطحين. غنضيف الطحين بشويه بشويه تتجمع لي العجينه خصها تكون لينه مدلوكه مزيان. شفتوا من بعد ما تعجن القوام ديالها كيف كتكون كتلصق في اليد، ما كنديروهاش قاصحه. غنجمعها ونغطيها تخمر يتضاعف الحجم ديالها، وندوز نحضر معكم الحشوه. بالنسبه للحشوه اللي غنحتاج غوفر الهمبرغر، عندي هنا حبه ديال البصل، 2 حبات ديال القرعه خضراء، عندي سكنجبير، قزبور يابس، الربيع مقطع، الفلفل الاحمر الحلو او بابريكا، عندي الهريسه، الملح، الابزار، شويه الخرقوم، هنا عندي الزعتر واليازير مجفف، عندي بودره الثوم، ودايره 2 معالق ديال زيت الزيتون. غادا نخلط هاد المكونات، وعندي نص كيلو ديال الكفته ديال لاداند. غنحضر دوائر ديال الكفته على هذا الشكل. شفتوا يكون السمك ديالها بحال هكا تقريبا سنتيم. من بعد ما خمرت العجينه كيف ما شفتوا معايا وضاعف الحجم ديالها، نفرغها من الهواء وغنشكل منها كويرات تقريبا الحجم ديالهم يكون 40 غرام. من بعد ما قسمت الكويرات كاملين كيف ما كتشوفوا معايا، عملت هاد الكوفر يسخن، كناخذ هاد الكويره على هذا الشكل وكنحطها، كنسد عليها، كتاخذ تقريبا 5 دقائق، ما نحلوش عليها حتى كطيب. من بعد ما دازت 5 دقائق كنحل عليهم. شفتوا كيفاش كيجيو. من بعد ما ساليت الكميه ديالي كامله بالطياب، كندوز كنعزلهم يكونوا 2 دوائر مقادين. ندوز نبدا نمونطي معكم الهمبرغر ديالي. بسم الله. نحتاج ليه الخس، ناخذ طماطم، زيت الانصاف، ونعمل البصل، ونعمل شويه صوص ارجيريان، ممكن ديروا نتوما اي صلصه كتفضلوا. وغناخذ دائره ديال الكفته اللي حضرت معكم، شحرتها بشويه ديال الزيت، وناخذ قطعه ديال جبنه ساندويتش وكنغطي، وناخذ هاد لي بيك، هادو ريضات بشرائح ديال لادان فومي، دائره صغيره. غناخذ هاد لي بيك غرس فيهم زيتونه. التزيين كيبقى على حسب الموجود عندك في الدار وعلى حسب الذوق. وكيجي الميني همبرغر ديالنا او الهمبرغر غوفر على هذا الشكل. وهادو هما لي همبرغر غوفر اللي شاركت معكم اليوم. قدمتهم هكا التزيين اللي شاركت معكم. شفتوا معايا ووريتكم كيفاش كيجيو رائعين، كيحمقوا بعدا الوليدات. العجينه ديال هاد لي غوفر كتجي قطنيه ومقرمشه ولذيذه بديك الحار وديك الاعشاب المنسمه، والزبده كتعطيها لذة. نتمنى ان شاء الله تجربوهم. وهادو بالنسبه لي قلت لكم بغيتوش ديروهم هكا عاليين، تقدموهم وحتى في التزيين كيجيو
مختلفين تقدموهم بحال هكا، تنقصوا ديك الطبقه كيف ما قلت لكم ديال الكوفر الاخيره. صدقوني الا جربتوهم اكيد ان شاء الله غادي يعجبوكم. ساهلين في التحضير كيف ما شفتوا معايا. العجينه عاديه كتخمر، وجبه سريعه التحضير صيفيه ديال هذا الوقت. رافقتها انا بسلطه ديال الارز والثوم والذره اللي معهوده عند كلشي، وترافقوها ايضا بعصير باللي بغيتو. كتجي لذيذه، كونوا متاكدين الا درتوها ما غاديش تبقى لكم، وليداتكم غادي تعجبهم. بالنسبه اللي كيزور القناه لاول مره وعجبو المحتوى، ما تنساش تشترك معنا وتفعل الجرس باش توصل بكل جديد. ما تنسونيش بالدعاء ديالكم والتعاليق اللي كيشجعوني وكيفرحوني وكيحفزوني. والى فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ودابا ندوزو نحضروا الوصفه المواليه. بسم الله على بركه الله. غنحتاج لتحضير هاد التحليه. عندي البسكوي اوريو تقريبا 14 قطعه، عندي هنا 2 معالق ديال النشا او مايزينا، عندي 2 معالق كبار مع عمرينش ديال السكر، عندي 5 القطع ديال الشوكولاته البيضاء، 2 قطع ديال الفرماج، وعندي نصف لتر ديال الحليب. في اول مرحله هاد البسكوي كطحنوه، يا اما كتهرمشوه في الطحان او ديروه في بلاستيك غذائي وضربوه. الا بغيتو تضيفوا الزبده ترملوه بالزبده، ممكن فاش ديروه في الطحان ذوبوا شويه الزبده وديروه فيه، تلبسوه بالزبده بحال كي كنديروه كطبقه تشيز كيك. انايا فضلت نخليه بحال هكا البسكويت هو فيه المواد الدسمه. انا ما هرمشتوش بزاف، شوفوا معايا خليت طروفه صحاحين باينين. نديروا طبقه من البسكوي وغندوز لتحضير طبقه ثانيه ونحتاج فيها الحليب. غنضيف ليه نشا الذره او المايزينا، غنضيف السكر. من بعد ما حركتهم حتى نسجمهم مزيان مبقاوش كويرات، غنردو فوق النار. من بعد ما عملته فوق النار شفتوا معايا بدا كيختار، تكونوا فيه فقاعات. غنزولو من النار. من بعد ما زولتهم فوق النار غنضيف قطع الشوكولاته، 2 قطع ديال الجبن المثلث او المربع او جبنه الدهني الا كانت عندكم. ديروا ملعقه كبيره عامره او 2 معالق. غنضيف الفاني ايضا، غنضيف ايضا قبصه ديال الملح، ونخلط كلشي تذوب الشوكولاته والجبنه. من بعد ما حركتهم مزيان نوضعهم على جنب. غنجيب الكؤوس ديالي، نحاول ندك هاد الطبقه باش تجيني متساويه. هاد البسكوي اللي بقى ليا غادي نصب عليه نصف الكميه ديال الكريمه ديال الحليب. غنحركها دابا. غادي نصب كميه من هاد الكريمه اللي مخلطه مع البسكوي. من بعد ما صبيت الطبقه الاولى دابا غندوز نصب الطبقه الثانيه ديال الكريمه البيضاء. غنخلي هاد الكؤوس على جنب. من بعد ما فرغت الطبقه الثانيه ياخذوا حراره المطبخ، عاد ندير فوق منهم الطبقه الاخيره وندخلهم للثلاجه. بالنسبه للطبقه الثالثه والاخيره اختياريه، عندي نص كاس ديال الحليب، عندي نص معلقه صغيره ديال مايزينا، ونخلطها مزيان مع هاد الحليب ونردها فوق النار حتى يختاروا. ونزولها. عندي هنا 12 قطعه ديال الشوكولاته، مور ما تختار نزولها من النار. نعمل هاد الشوكولاته تذوب في هذيك السخونيه ديال الحليب. من بعد ما خلطت هاد الخليط ديال الحليب ومايزينا مع الشوكولاط حتى دار هاد الطبقه الثانيه عندي تماسكات كيف ما كتشوفوا. غنصب فوق منها. من بعد ما صبيت صلصه الشوكولاته الفوق غناخذ واحد القطعه البسكوي محد هاد الشوكولاته باقا ما شداتش في راسها باش تلصق، وغادا نحطها الوسط على هاد الشكل. وغنوضعها في الثلاجه حتى تبرد على الاقل ساعتين. شحال ما بردت شحال ما مزيان عاد نقدمها. وهذه هي التحليه ديالي اللي شاركت معكم اليوم، تحليه البسكوي اوريو. من هاد الوصفات حاولت نخرج شي وصفه اللي ولات معتمده عندي، ما تكونش مكلفه، يكونوا فيها مكونات في متناول الجميع، وايضا في الطريقه ديالها ما تكونش شي طريقه اللي فيها بزاف المراحل صعيبه. شفتوا معايا
الطريقه اللي اقترحت عليكم سهله بسيطه، وايضا المكونات في متناول الجميع. كلنا كيكون عندنا الحليب، ممكن نشريوه، ايضا النشا ولا البسكوي اوريو كيتقام غالي شويه، كاين بديل ديالو نصف لتر ديال الحليب خرج 5 كؤوس تبارك الله كي شفتوا معايا عامرين. تحيه تقدمها لضيافك بوجهك احمر، تعجب وليداتك كيحمقهم هاد البسكوي. كتجي اقتصاديه سهله وسريعه التحضير، الا جربتوها توليو مدمنين عليها. ما تنساوش تدعيو معايا وما تنساونيش بالتعاليق المشجعه ديالكم. شوفوا معايا فاش كيجيو هاد الطبقات ديالها، كيجي المنظر ديالها جميل، وشفتوا معايا القوام ديالها كيفاش كيجي كريمي. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى فيديو مقبل ان شاء الله.